انا اليوم بمطعم عمره ما فشل انه يبيض وجهي، واحنا بنحكي عن الكبير اصول الضيافة العربية. واول اشي بنبلش بالكرشات. شوفوا بسم الله ما شاء الله كيف الحشو من الداخل، وبنقول بسم الله. ومن النوادر، وهذا اول مطعم بصور الفوارغ عنده انه اكله برا البيت. شوفوا بسم الله ما شاء الله هيك الحشوه كبير يا اصول الضيافة، والقعدات الجديدة عندهم بتجنن وبتفتح النفس. ومن الطلبات اللي لازم تعتمدها الزغاليل والرقاب. الله يسلم هالايدين. والرقبة بسم الله ما شاء الله بتكون محشيه، واللحمة عندهم بلديه 100% من مزارعهم، بتوصلهم كل يوم. والرز اللي محشي بالرقبه بكون مليان نكهة. وشوفوا بسم الله ما شاء الله لمعة السمن البلدي وكيف الزغلول المحشي، بسم الله ما شاء الله مليان لحمه ونكهه. والمشاوي عندهم مثل الفستق. بدنا نبلش بالشقف، لحمه بلديه 100%، ومفصلين الخروف تفصيل، والخبز عندهم مخبوز اول باول. وبناخذ من الكباب وأذكى اشي مع الحمص، والشيش مع خبزة المحمرة. وبنختمهم بمنسفهم الغني عن التعريف. وشوفوا بسم الله ما شاء الله، وبنشرب على المواكل. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. وشوفوا لي بسم الله ما شاء الله لحم البلدية عندهم، وبندحبر. وكل أصناف أصول الضيافة اللي بتفتح النفس موجودة على التطبيق المحلي أشيائي.